آلہ حضرت بریلوی دا جڑا فتاوی رضویہ دا خطبہ شریف ہے نا، او دے برات استحلال حضرت دے قدمہ بیٹھو کہ 8 سال تے تا سمجھ آنا ہے برات استحلال دا لفظ آلہ حضرت جڑا کیتا وہ تاریخ ہی جتنا بڑا کسے نہیں کیتا. 90 چیزاں بطور برات استحلال لے آئے، 80 کتاباں، 9 نام تے 3 اصطلاحات، 90 چیزاں لے آئے. او ذرا سنو آلہ حضرت کی کہنے: الحمدللہ والفقہ الاکبر والجامع الکبیر لزیادات فید المبسوط الدرر الغرر بالہدایہ ومن البدایہ وإلیہ النہایہ بحمد الوقایہ ونقایت الدرایہ وعین العنایہ وحسن الکفایہ والصلاة والسلام علی الامام العظم للرسل الکرام مالکی و شافی احمد الکرام یقول الحسن بلا توقف محمد الحسن ابو یوسف فإنه الأصل المحيط لكل فضل بسيط ووجيز وبسيط البحر الزخار والدر المختار وخزائن الأسرار وتنبير الأبصار ورد المحتار على منح الغفار وفتح القدير وزاد الفقير وملتقى الأبحر ومجمع الأنهر وكنز الدقائق وتبيين الحقائق والبحر الرائق منه يستمد كل نار فائق فيه المنية وبه الغنية ومراق الفلاح وامداد الفتاح وإيضاح الإصلاح ونور الإيضاح وكشف المضمرات وحل المشكلات وضر المنتقى وينابيع المبتغى وتنوير البصائر وظواهر الجواهر البضائع النوادر المنزه وجوبا عن الأشباه والنظائر مغني السائلين ونصاب المساكين الحاوي القدسي لكل كمال قدسي وإنسي الكافي الوافي الشافي المصفى المصطفى المستصفى المجتبى المنتقى الصافي عدة النوازل وأنفع الوسائل لإسعاف السائل بعيون المسائل عمدة الأواخر وخلاصة الأواخر وعلى آله وصحبه وآله وحزبه مصابيح الدجى ومفاتيح الهدى لا سيما الشيخين الصاحبين الآخذين من الشريعة والحقيقة بكلا الطرفين والختنين الكريمين كل منهما نور العين ومجمع البحرين وعلى مجتهدي ملته وأئمة أمتي خصوصا الأركان الأربعة والأنوار اللامعة وابنه الأكرم الغوث الأعظم ذخيرة الأولياء وطوفة الفقهاء وجامع الفصولين فصول الحقائق والشرع المهذب بكل زين. على حضرت على حضرت على حضرت عشق محبت عشق محبت عشق محبت على حضرت. کلیم و نجی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ زبانیں انبیاء کی بھی حضور کی تعریف بیان فرماتی رہی. کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و ردی رسول و نبی عتیق و وسیع غنی و علی ثنا کی زبان تمہارے. تسی تواڈی زبانہ پھر کدے واسطے شیرو زور لاؤ.